مروك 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 لقجع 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 ستهم ليليا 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 صلاة غربية صلاة غربية صلاة غربية بطوش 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 الحشيش الحشيش زطلة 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 صهيون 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 درون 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 ترامب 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 قرقارات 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 بطوش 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 مروك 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 ايوا حنا غنضحكوا حنايا والله ما فراسنا والو. كلوا واشربوا مما رزقناكم لعلكم تشكرون. المغرب بلاد الحريه ولا ليبرتي لا كريات فو دو بوا كنا كنتمناوها ملي كنا صغار وكبرنا بها. الشوايه الشوايه كاينه في ها هذا هو هذا عندك ما دير بيا انا. شوف الاجواء عرفتي شحال الساعه دابا؟ هذا اليوم بروميي مي ياك؟ شحال الساعه؟ بروميي مي 22h17. ايوا خرج ضرب شي ساندويتش مع راسك ولا شي قهوه ولا براد اتاي ولا يعجبك الحال. تسمي ريحه الهواء. حنا دخلنا دابا الفصل الربيع البديع. فصل الربيع البديع الوديع. هي ديك الشوايه شتيها فو دو بوا والله الا بالفخر بالله. كاين لا بلاكات بالغاز لا والو، ما تشمش ريحه الغاز نهائيا. مروك مروك ديما مغرب اخويا. الله اخويا الله يخلي لنا بلادنا. الله يخلي لنا بلادنا. عرفتي علاش خرجتك برا؟ باش تشوف بلي فريمون راه انا نوي وما كاين حتى شي ترافيك ديال لونفيرونمون. انت رون بوان البير بروميي اللي كيقولوا ليه رون بوان ياسير، سمعتيني؟ توفير يعني والله القسم ما كاين غير واقع والله. الحمد لله على الهنا والكالم وبخير وفين الحمد لله. everything is fine. يلا on se verra tout à l'heure. شنو قلت لك دابا؟ هات الشعرات قال لك حسن. لا ما نحسنش، خليه طوال شويه شويه. مالك يا صاحبي مالك؟ مالو ضحك شويه لا نعطيك واحد التمرميقه. هاد الملويه هادي نعطيها لك العنقره ذباب.